الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم عالمين منظور داي قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس ناس الذي يوسوس في صدور الناس في صدور الناس من الجنة والناس من الجن أنا جيم أنا جيم من الجنة والناس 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 سين سين ناس ناس صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي